فينا. بدك تحولها انت؟ اليوم بنحضرهم نحن بيقولوا لنا مستشفى نجم او مستشفى حيران. صوروا واجروا. خليه يجيب معه شيء علينا هون شيء. وين؟ ايه خدها لفوق يا علي، خدها لفوق. والله نحن انطباعنا كتير كتير مبسوطين داخليا، لانه انقلعوا فلوا عننا جيش العدو الاسرائيلي، لانه ما خلى لنا شيء صاغي. يعني بصراحة هاي البيوت قدامك مبينة، والبساتين يابسة، والاطفال ماتت، والشوارع مقطعة يعني، ونحن بنحب انه دولتنا تيجي لعنا، لانه مش شايفينها من 23 سنة.